السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. القاكم هذا الفيديو في احوال طيبه يا ربي. الا كنتو اول مره كتشوفوا لا فيديو ديالي او لا شين ديالي، ما تنساوش انكم تدعموني بالاشتراك فيها وكذلك بالضغط على زر اعجاب لهذا الفيديو باش تزيدوا تشجعوني نقدم لكم المزيد والمزيد ان شاء الله. الا كان عندكم اي تساؤل كنكون سعيده جدا انكم تخلوه لي في لي كومونتير. بالنسبه لي زانفورماسيون كاملين ديال هاد لي زارتيكل اللي غادي نبارطاجي معكم غتلقاوهم في صندوق الوصف تحت من هذا الفيديو. غادي تلقاو لي دوني كاملين، يعني تلقاو لي ليان ديالهم لي بري وكلشي ان شاء الله غادي نخليه لكم. الى شي حاجه ما طرقتش ليها كنتمنى انكم تسولوني عليها وغنكون سعيده انني نجاوبكم ان شاء الله. بالنسبه للفيديو ديال اليوم فغادي يكون اول ديال شيئين اللي غادي نبارطاجي معكم فيه واحد لا كوموند اللي زوينه بزاف، فيها بزاف ديال لي زارتيكل اللي زوينين. نبداو ما نطولش عليكم، بارطاجي معكم اي زارتيكل اللي خديت. بالنسبه لا كوموند فراكم عارفينها كتجي بحال هكا. هنا سبق ليا حليتها حيتاش توصلت بها البارح وكان ضروري انني نفيريفي لي زارتيكل ديالي واش كاملين توصلت بهم او لا. غنبدا بكم عشوائيا نهز حاجه بحاجه وغنوريكم. اول حاجه خديتها هي هاد التقيشرات هادو. تيجي لو ستيل ديالهم بحال هكا. غادي نخلي لكم لا فوتو ديال المانكان لابسه هنايا باش تشوفوا كيفاش كيجي في الرجل. وكيجيو 5 ديال الحبات. بالنسبه للثوب ديالهم هنايا راه قطن، مي هنا فيه هاد بحال دونتيل وما صحيحش بزاف جو بون. خديت هاد القبعه هادي اللي كيجي الشكل ديالها في البيساع بحال هكا. بالنسبه لهادي كان سبق لي جبت جوج منها في لا كوموند اللي سبقت هادي لولاد اختي، وهادي لولاد اختي واحد اخر. كتجي دو بياس، كتجي طاقيه بحال هكا من الداخل فيها هاد الفور اللي رطب، وكيجي معاها هاد الكاشكول. كتجي في اللبسه انيقه بزاف وديال هاد الوقت صراحه دفي وزوينه. خديت هنايا هاد القشرات اللي كيجيو هكا سامبل، كيجيو الشكل ديالهم بحال هكا كيتلبسوا مع لي سبادغي وكلشي. كيجيو فيهم 5 ديال اللوينات: بيج، غوز بيبي، غري والكحل والبيض. هادو هما اللوان اللي كيجيو فيهم. صراحه زوينين، هادو زوينين، باينه ان الكاليتي ديالهم زوينه، غادي تكون احسن من الاخرين اللي وريتكم الاولين. هادوك الصراحه ما اقتنعتش فيهم 100%. خديت هنايا هاد لاباغاي هادي ديال لي بوين نوار اللي كاسبيريو بها لي بوين نوار. بالنسبه لهاد لاباغاي صراحه كنت متحمسه ليها بزاف سورتو انا لقيت كاع لي كومونتير على هاد الارتيكل هذا، يعني كلشي بوزيتيف. كتجي لاباغاي بحال هكا، كيجيو معاها 4 ديال اليوصا، وهذا اللي لاصق فيه هو الخامس. كيجي معاها الكابل باش كنشارجيوها، وهنايا واحد البونجه صغار ما عرفتش يمكن ديال النيطواياج ديالها. بالنسبه لاباغاي كيجيو فيها 3 ديال السرعات. هذه الاولى كتبان لكم ملي راها شاعله، هنايا كتشعل فيها واحد البوله. هذه الثانيه وهذه الثالثه. كيف ما شفتوا هنا كيشعلوا هاد البولات هكا. هذه عجبتني صراحه ومتحمسه انني نجربها بزاف. الا بغيتو نبارطاجي معكم الريزولطا ديالها قولوها لي في لي كومونتير باش نبارطاجيها معكم وندير لكم فيديو خاص عليها كيفاش خدمت بها وكلشي. هنا خديت هاد البروتيج ديال التليفون او ديال الشارجور ماشي ديال التليفون. كيجي فيه 3 ديال القطع. القطعه الاولى باش كتحميو الشارجور هي هذه، شوفوا الستيل ديالها شحال كيوت كتحمق. كيجي هذا راه كيتلوى على الخيط ديال الكابل. والقطعه الاخرى هي هذه، كيجيو جوج بحال الصغيره والكبيره. هذه ديال الشارجور وهذيك تلصق من الجهه اللي كنلصقها في التليفون. فهمتوا واش كنجيو نشارجو كيجي نشارجيوه تيجي بحال هكا. خديت هاد
صاك صغير كيجي الشكل ديالو بحال هكا. هو راه اون سيليكون. هنا كيجيو فيه هاد اللعيبه اللي كيقدروا يلعبوا بها الدراري الصغار. تجي معاه لا سانتور ديالو بحال هكا. صراحه زوين، غير هو صغير بزاف، يعني صغر ملي كنت متوقعاه. راه كيجي صغير مي بصفه عامه راه زوين. هنا خديت هادو ماشي ستيكرز وماشي تاتواج. هادو باش كنديرو تاتواج، يعني هاد اللعيبات كنحيدوها كنديروها في البلاصه اللي بغينا وكنعمرو هنا بالحنه. غتكونوا اكيد شفتوها في الفيديوز. المهم غنخليكم الفوطو هنا باش تفهموا اكثر كيفاش كتخدم. هذه صراحه كيف شفتها تحمست وخديتها مباشره. مي جاو كبر ملي كنت متوقعاهم. كنت متوقعه انهم كيجيو غير صغيورين، مي جاو كبر ماشي مشكل، حتى هما خدامين. خديت هاد الحكاكه ديال رجلين. بالنسبه لهذه صراحه كنت كناخذها من افون اوريفلام، داكشي كتكون البري ديالها شويه طالع، كتكون ديك 40 درهم الفوق. بالنسبه هنا خديتها دايره 17 درهم ومكتوبه فيها اوريفلام، نفس الكاليتي كلشي، يعني ماشي مكاينش شي اختلاف نهائيا. والثمن كان قل من اوريفلام. خديتها ب 17 درهم. هذه كانت دايره 17 درهم. خديت كذلك هاد عرفت هاد سميتو، المهم هاد الليبات اللي كيجيو هكا شبكه معاهم هاد لابون. صراحه عجبوني فاش شفتهم كيفاش لابساهم هنايا ماركه. عجبوني حمقوني وخديتهم. وديجا كانوا رخاص، يمكن شي 9 دراهم هكاك. خديت باك اخر ديال التقيسات. غتشوفوني في هاد لا فيديو خديت تقيسات بزاف، راكم عارفين لا بيريود ديال البرد والناس كاع كياخذوا تقيشرات. بالنسبه لهادو فديال الوليدات الصغار تيجي باك فيه يمكن 5 ديال التقيشرات. تيجي بحال هكا، كل وحده دايرينها الراسه. صراحه زوينين، 5 ديال لي بياس وكيوت بزاف بالنسبه للدراري الصغار. كيف ما شفتوا الفوطو ديالهم كيفاش دايرين راه زوينين. هنا كاين هذا الباك، هذا ديال خالتي حتى هو باك ديال تقيشرات. بالنسبه لهادو تيجيو فيهم هاد النقيطات بحال هكا، وتيجيو طويبين شي شويه، تيجيو طالعين شويه. حتى هما فيهم 5 ديال لي بياس، فيهم لو نوار، لو بيج، الابيض، هذا لو فير يمكن كانار، وهذا الغوز بيبي. خليت كذلك هاد البوشيت كان رخيص، كان داير الثمن ديالو هذا اللي تيجي بحال هكا. شوفوا كيفاش داير. هذا راه غوز بيبي، ما عرفتش ما في الكاميرا ما تيبانوش لي كولور هما هادوك. هذا الغوز بيبي شفتوا كيفاش داير. والسلسله ديالو صراحه السلسله كاليتي ديال السلسله زوينه بزاف. بالنسبه هنا كيجي بحال هكا. هاد البلاصه هنايا ديروا فيها البسطام ديالكم، وهنايا تقدروا تحطوا التليفون. هنا كاين واحد الجيب اخر، المهم تيجي لي السيل ديالو بحال هكا. هذا ما كانش غالي كيف ما قلت لكم، كان لو بري ديالو ريزونابل. وهنايا فيه هاد هادي باش تهزو. خديت هاد الصاك. هاد الصاك شفت الناس بزاف خداوه وقالوا بلي كاليتي ديالو زوينه، واخا البري ديالو ما غاليش، وبغيت نجربه. بالنسبه لهاد الصاك فهو تيجي بحال هكا، يعني ما كبيرش بزاف، ولكن راه يهز لكم الشيفون بسطام. المهم يهز الصراحه، واخا تيبان صغير ولكن راه يهز. وكتجي فيه هاد اللعيبه هادي بحال زيتان صغير. صراحه كاليتي ديال التوب ديالو ولا ديال الجلد ديالو زوينه، وكيجي كيجي انيق في اللبسه ديالو كيف ما شفتوا هنا في الماركه.
كيجي زوين في اللبسه ديالو. خديت هذا الصاك الثالث، هذا ماشي ديالي، ديال الصديقه ديالي. صراحه هو صغيور ولكن تيجي زوين انيق، حتى هو ما كانش غالي نهائيا، واخا دابا ما ديوش عليه راه معفس، مي راه فاش غادي يعمر غادي يبان احسن من هكا كيف ما شفتوا في الفوطو. خديت هنا هاد المعشقه ديال الخشب. بالنسبه لهذه خديتها على قبل الاتاي، بغيت نديرها في بواط ديال الحبوباتي، كان سبق ليا وخديت وحده وجاتني طوال من البواطه اللي دايره فيها اتاي، فجبت هذه باش نديرها فيها. خديت كذلك هذا الفلاكون اللي كيعمر ديال البارفان. هذا صراحه كنت باغا نجيب منه شحال من بياسه، مي قلت نجربو عاد ناخذ. تيجي بحال هكا من التحت باش كتعمروه من البارفان ديالكم. هنا خديت هاد لو ستيكرز، هذا ديال ولد اختي. بالنسبه لهذا ديال الناس اللي كيديروا الجيمنج، الناس بالنسبه للوليدات بصفه عامه اللي عندهم لي بيرو ديالهم وداكشي، فهذا غيعطي واحد ديكور لي زوين في الحيط ديالهم. شوفوا هنا كيفاش كيجي، صراحه زوين. ولي ستيكرز ديالهم ديجا كتجربتهم، انا كنت وريتكم جربتهم ديال الكوزينه ديال الثلاجه، زوينين بزاف عجبوني ومازال غادي نزيد منهم ان شاء الله. خديت هاد ليباس تيجي ديال الرجال ديال الكره بحال هكا، شوف كيفاش كيجي زوينين، الثوب ديالهم زوين، الكاليتي ديالهم زوينه. وبالنسبه لهادو فكانوا من الحوايج اللي كنت شحال من وحدين كنت كنديرهم في الباني، وفاش كنجي نفاليدي كنلقاهم تسالاو ما بقاوش في ستوك عندهم، وبدلت يعني هادو شي 3 فوا وانا كندير اشكال اخرين وكيطيروا. هنا خديت هاد التقشيرات هادو، تيجيو بحال هكا. هو اللون ديالهم سامبل ولكن هنا فيهم واحد ديكور. حتى هما كيجيو 5 ديال لي بياس تقريبا، يمكن 19 ديالهم كاملين 5 ديال لي بياس. ولكن حاجه اللي كلشي متفق عليها هو ان الكاليتي التقاشر ديال شيئين راها دو بون كاليتي، الجوده ديالهم لا يعلى عليها في التقاشر. صراحه زوينين تقاشرهم، وجربت منهم وسبق لي جربت انا ولا فامي ديالي وعجبونا. سي بور سا هاد لا كوموند هادي راكم عارفين كيف ما قلت لكم البرد وكنحتاجو تقشيرات بزاف، فجبت منهم بزاف. هنايا جبت هاد لو صاك بحال هكا، كيجي لو ستيل ديالو بحال هكا. صراحه راه كبير، راه شوفوا القاعده ديالو قداش. وهنا كتجي فيه هاد اللعيبه ديال المغناطيس باش كتسد، وكيجي بحال هكا يعني من الداخل راه كبير. بالنسبه لهذا يهز لكم صراحه. خديت كذلك هذا المنظم ديال الحقائب، بالنسبه لهذا اللي خديت راه الحجم الكبير. المهم غادي نخلي لكم فوطو ديالو كتجي فيه علاقه باش كيوقف، حيت ما غايبانش لكم واخا نحلو كامل ما غاديش يبان لكم. غنخلي لكم فوطو ديالو هنا. هذا الحجم الكبير اللي كيجيو فيه 4 ديال البلايص من جوجويه، يعني 8 البليصات كديروا فيهم لي صاك. الا كانوا لي صاك كبار غادي يهزوا لكم 8، الا كانوا لي صاك صغارين بحال هادو ديال شيئين وهذا يقدر ديك البلاصه تزيد لكم حتى 3 ديال لي صاك بحال هاد لاطاي هادي. وبالنسبه للمنظمات حتى هما عندهم واحد الاختيارات كبار، عندهم بزاف ديال المنظمات صراحه زوينين بزاف. وخديت اخر حاجه يمكن لا باقا جوج صافي. اخر حاجات هما هادو، خديت جوج ديال لي سانتور بالنسبه للزوج ديالي.
بالنسبه الاولى كتجي الشكل ديالها بحال هكا، من هنا كتجي بحال هكا، كتجي طويله بالنسبه للرجال، وكتجي معها هاد العيبه باش كتقبوا الا بغيتو تزيدوا تقابي في الصمطه. صراحه فكره زوينه هذه وغتنفع تبقى عندكم. وبالنسبه للصمطه الثانيه حتى هي كتجي بحال هكا، ومن الصمطه كتجي سامبل بجوج مخباهم في لونوار وخلاص كاع راه كحل هو اللي كيتلبس مع كلشي صراحه في كلشي. كان هذا الشيء هو اللي جبت هاد لا كوموند هادي. بالنسبه للكاليتي صراحه كلشي عجبني صوف ديك القشرات الاولين هادو اللي فيهم هاد الشبكه من هنا ما صحيحاش بانت ليا، والا تصدموا جو بونس غادي تقطع اولا غادي تشنتف حيت باينه فيها ما صحيحاش نهائيا. مي حتى تشوف من التحت راه مزيان. سينو كلشي لي زارتيكل كيف ما في السيت كيف ما توصلت بهم بالنسبه للتقيشرات كيف ما قلت لكم شفت واحد الكميه كبيره سواء ليا سواء الزوج ديالي اولا لا فامي ديالي، لان الكاليتي ديالهم صراحه زوينين بزاف. التقيشرات ديال شيئين الكاليتي ديالهم زوينه، غير زعما الا كنتو باغا نتقاشر غير خذوا من عندهم وكيتقاموا عليكم حسن. يعني كتاخذوا واحد الباك اللي فيه 5 ديال لي بياس اولا 3 حتى عندهم بزاف ديال لي باك، ولكن غالبا تيكونوا 5 صراحه زوينين. كان هذا الشيء هو اللي بارطاجيت معكم. كيف ما قلت لكم في الاول الفيديو، الا كنتو اول مره كتشوفوا لاشين ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها وكذلك تضغطوا على زر اعجاب. بالنسبه لا ليفريزون ديرنييرمون ولات كتعطل، ما عرفتش صراحه شنو السبب شنو المشكله ما عرفتش. نورمالمون هاد لا كوموند راه كانت قبل من لا كوموند اللي سبقتها وتوصلت بها قبل من، يعني هذه درتها هي الاولى وتوصلت بها هي الاخرى.